السلام عليكم. النهارده ان شاء الله ميعادنا مع الفيديو التاني من مشروع عمل الكوسترات. في الفيديو ده هنتعلم مع بعض ازاي نعمل كوستر بالوان الكحول المحروقه بالنار بطريقه سهله وبسيطه ومش هتحتاج شرح كتير، لان الصوره هتشرح كل حاجه لوحدها. بالنسبه لالوان الكحول اللي هنستخدمها النهارده، هتلاقوا فيديو على القناه بيشرح ازاي نعمل الالوان دي في البيت بمنتهى السهوله، ومن خامات موجوده ومتوفره في كل مكان وسعرها مناسب لاي حد. وهسيب لكم رابط الفيديو تحت الفيديو ده في صندوق الوصف عشان تشوفوه. بعد ما عملنا التعتيق، هنحرق الالوان بالنار باستخدام اي ولاعه او كبريت. بعد الالوان ما تنشف، هنرش فوقها اي سبراي بحسب رغبة كل واحد، وهنا هستخدم اللون الذهبي. دلوقتي هنعمل الخطوات الخاصة بالتنظيف والفينش زي ما عملنا في الفيديو اللي فات لحد ما نخلص القطعة بتاعتنا. ولو في اي حاجة مش واضحة في خطوات عمل الفينش، تقدروا تشوفوا الشرح بالتفصيل لنفس الخطوات في الفيديو اللي فات، وبرضه هسيب لكم رابط الفيديو تحت الفيديو ده في صندوق الوصف.
اللي عنده اي سؤال او استفسار يكتبه تحت الفيديو. اشوفكم على خير في الفيديو الجديد ان شاء الله.